السلام ابو بكر متبع الاوفيقات ماروك 850. اشمي غنبدا لكم وكنقول لكم الراي ديالي انا بخصوص المقابلة ديال المغرب وديال هايتي. انا ماشي متشائم وكنحكي معك الشيء اللي عشتو كمغربي، وكانني كنبغي ال tenue ديال المغرب اللي هي بلادي. انا ماشي ميسي غادي نربح نيوزيلندا اللي مصنفه 88 عالميا وغادي نبدا نطبل وغنبدا فرحان وغنبدا نغوت وغنقول حكا حنا احسن فريق عربي وحنا يشرفنا في المونديال. لا، وهبي اليوم عذبنا. انا تعذبت اليوم في التفراج ديالي. ال défense ثقبه ما كاينش، ال milieu ما كاينش تناغم ما بين مرابط وما بين العناوي، l'attaque هذاك ما غندويوش عليه، ابراهيم دياز ما كاينش. هادشي هذا الصراحة راه ما كيفرحش، لان غنلعبوا ضد هولندا ولينا كنتفرجوا في ماتشات كنتعذبوا. شي ماتش ديال اسكتلندا وتعذبنا، ما كاينش اللي كيفيني الكره ما كاينش. normalement هايتي انا والله ما نتسخسخ مع التسخسيخ هذا. هايتي انا ما نضربش مع التماره هذه. هايتي خاصني نربحها بلا ما نعرق بلا والو، ولكن هو راه حقر هايتي. هو ما يدخل ديك التشكيلة وبدل الربعه. انا غنقول ديوب ماشي مشكل لان عنده الصفرة ما بغاش يغامر به، ولكن الكعبي علاش يدخل الكعبي؟ الكعبي تا هو ندخلو يلعب. مرابط ما نحطوش للعناوي، غشو ال milieu شي ما منسجم مع شي. ال trois علاش ما ندخلش انا المزراوي؟ دياز ما ندخلوش، والله ما ندخلو بالرب. البيت الثاني جا منه، بقى خايف على راسو بقى واقف. لا الله يرحم لكم الوالدين، راه البرازيل راه لعبات بالتشكيله ديالها العادية، راه ضربات اسكتلندا بحال تقريبا 3-0. علاش حنا غنبداو نشونجي وحكا؟ حيت حقرناهم ولينا باغيين ندخلوا باش نماركي. الكعبي دخلتي ميت ميت، blocage ما كيعرف يديرو. جاب الله دخل رحيمي راه هو اللي sauve القضية. حتى حنا غنبقاو نلعبوا. حنا رجعنا هاد اللعب ديال ال mi-temps الاولى، رجعنا لايامات بليندا الله يرحمه في 94، ملي كانت المغرب في 94 داروا الشو، خصهم مع السعودية وخصهم مع. انا ما غاديش نطبل نقول لكم حق المغرب لعبت مزيان. لا، المغرب ما خاص، المغرب راه هايتي، راه هايتي. واش حنا غنولوا نفرحوا لهايتي؟ ملي ربحنا ملي تعادلنا مع البرازيل راه قلنا فرقه كبيره، ضربنا اسكتلندا قلنا اسكتلندا تي مزيانه، ولكن هايتي غنبدا نفرح ليها انا؟ هايتي الا ما ضربتيش بواحد 8 ولا بواحد 9 ما تدويش معايا. انا هايتي خاصني نربحها وما تضربش هذيك البيوت اللي ضربتني بحال هكاك. البيت الاول ال défense ما كاينش اصاحبي، خمسة ديال ال défense ولا حتى واحد ما قدر يشد فيهم كره. البيت الثاني راكم الشو، دياز العوض فاش يخشي راسو على كره يقطع بقى واقف كيتفرج فيه. الله يرحم الوالدين، هذا الراي ديالي انا، الراي ديالي انا. راه كاين اللي دابا فرحان 4-2 والمغرب وناري وناري، ولكن الشوفه ديالي انا راه هي هادي. انا راه والله ما فرحان بالرب، انا من الاولين اللي كنت كنطبل المغرب، ولكن في هذا الماتش هذا تعذبت، انا تعذبت في هذا الماتش هذا، تعصبت ديال بصح، لان راه هايتي راه ما يمكنش انا غنوصل لهذا ال niveau ديال stress مع هايتي. ما عرفت شنو التصنيف ديالها، ما عرفت شوف شحال 116، لما ما عندهاش اصلا تفرق، ما عندها بطوله، ما عندهاش كتبان لي انا. المهم الراي ديالي انا راه قلتو، وديما مغرب ومبروك المغرب، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.